احنا اتنصب علينا ولا ايه؟ احنا فين الربيع اللي كانوا بيقولوا انه بيجي بين الصيف والشتاء؟ احنا فجأة من سقعة دخلنا على الحر فجأة بدون اي مقدمات. لا، واليومين اللي فاتوا كان يبقى الصبح حر وبالليل برد، وفجأة تلاقيها مطرت. ده احنا في نص رمضان رجعنا شتينا فجأة. نتفاجئ ان احنا دلوقتي داخلين على 37 و38. من يومين نزلت مشوار في الحر اللي احنا فيه، على حظي الساعة 12 واحنا صايمين. بقيت لابس ابيض، ما لبستش اسود زي ما انا لابس دلوقتي، وحاولت اعمل زي ما بيقولوا في العلم: لما تلبس ابيض الشمس تخاف منك وتبعد عنك. لكن تقولش يا مؤمن لمبه نيون ماشيه في الشارع، قاعد بلعلط، لا الشمس عايزه تسيبني في حالي ولا الحر هدي عليا. لكن احنا مش عارفين، هو مش فيه فصل فعلا اسمه فصل ربيع كان بيجي في النص، معتدل في الصيف، مش عارف ايه اللي كانوا بيقولوها لنا في المدارس. ايه اللي جرى يا جدعان؟ الاقي نفسي فجأة داخل على الحر بالمنظر ده، وندق بقى للناس اللي هم ايه الحزانة بتوع الشتاء، ويقول لك احنا مستنيين الصيف مبسوطين. انتوا كده متكيفين؟ يعني انتوا لما تيجوا دلوقتي في الشتاء والدنيا كانت برد شويتين، هتلبس شراب طويل، هتلبس كلسون لغاية الصدر يا عم، هتلبس كمان ايس كاب جوانتي تضرب عليه البطانية، تضرب كوباية سحلب ولا مغات ولا اي حاجة تدفيك. لكن لما تصحى تلاقي نفسك قاعد بتجيب العرق من كل حتة، تعمل ساعتها ايه؟ هتقشر جلدك من عليك؟ ما هو ادي الصيف اللي انتوا بيه فرحانين، وما ترجعوش تقولوا لي هننزل بقى البحر والبلبطه والجو بتاع الصيف، ما بقاش. اولا هتروح ايه ناحيه بحر احمر، هيطلع لك سمكه قرش زي كل سنه تقرم لا مؤاخذه. هتروح ناحيه العجمي والكلام ده بيقول لك كل شويه بيبقوا غرقانين. واساسا عشان تبقوا فاهمين، رمل وبحر منين؟ ده احنا بنجيب كيلو بانيه بالعافيه وبنعمل عليه جمعيه. دلوقتي تقولوا لي نروح نصيف وكلام من ده؟ لا يا جماعه. ثانيا لما يقطع علينا الكهرباء والنور نعمل ايه في الحر اللي احنا فيه؟ ادي يا عم اللي بيقول لك اصل الصيف احلى من الشتاء. انبسطوا. ثانيا احنا دلوقتي يا جماعه انا ملاحظ حاجه، احنا دخلنا في مرحله البسطره. ما هو انت لما تيجي من الساقع للسخن، ساقع سخن ساقع سخن، وفجاه تدخل على الفرن، دي اسمها بسطره زي بسطره الالبان. ما ينفعش يبقى في مرحله انتقاليه زي اللعيبه اللي بيتنقلوا من نادي لنادي. احنا اللي بيحصل فينا ده شيء مش عادي. طبعا كل ايام ربنا جميل، بس ارجع اقول لكم الحكمه من الموضوع ايه. خلي بالكم وانتوا حرانين، افتكروا نار جهنم، ربنا يعافيني ويعافيكم منها، ويا رب حرم اجسامنا عليها، ويلطف باخواتنا اللي قاعدين في الصحراء واحنا مش واخدين بالنا. هم بيقابلوا برضه حر ألعن من دوا، بس على الاقل هم لا كهربا ولا مروحه، دول في السقف منهم للطل. ادعوا لهم في اليومين دول، ربنا يصلح حالي وحالكم ويبارك في كل أيامنا ويخف علينا الحر شويتين. السلام عليكم، تمسوا بالعافية.